اليوم بلابل ديالى ببغداد بالعظميه يم صاحبنا احمد حقي، وشوف المفاجاة ايش اخذ لكم. هاي هم انا جبت لي اياه هذا 12 بلبل مال مندل، باوعوهن بس 12. الله. باوع شلون بلبل. صلوات، بس باع الجمال. بس هذا 12، مو ذيك مالتنا مال دياله، يعني نفس الشيء هم دياله. باوع باوع، شوف شوف اخوان، مصدر موثوق. باوع شلون. والحجي جايب لكم اياها من البساتين، وترى غالي. واقول لكم شغله واحده، صار 10 8 ايام ممصعنين، يلا جابوها. وهو احمد جا اخذهن، وذيش الوجبة راح اخذها، احنا دزيناه من هناك اخذهن. تمام اخوان، تاخذوها من مصدر موثوق محلات الاغا. وهاي البلابل مال الخالص، باعوا شوفوا شوفوا. كله رقم واحد. كله رقم واحد اخذتكم. مو بس بلابل، اذا يعجبكم تمر هم انا يجيب لكم احمد، حتى تمر نجيب لكم. هم تمر يقول لك اجيب لك عجوه، مجهول، بريم، تريد دهن حور، تريد دبس رمان، وان شاء الله هم هو هم يوفر لكم تمر بمحلات، يسوي لكم محل بالعظميه. اليوم 12/6 هاي البلابل استنقيناها مستنقاه، والله مستنقاه كلها خشن، راس اسود وخشن. وذني كم قطعه مال منديل، باع كبر الواحد ما شاء الله. دبل. انه يعيط هنا هو ها باع. هو مبين مبين. بس باع بس باع الجمال باوع. تحياتنا للمتابعين. حياكم الله.